ليش يقولوا لك انت مو عراقي، انت قطري، انت قطري، انت قطري؟ هي هاي النقطة، هم يعتقدون انه فعلا، يعني بعض الجمهور للاسف انه يعتقدون انه التحليل بالجنسية، وهذا خطأ. التحليل ما له جنسية بالوقت الحالي بالكرة الحديثة اسلام، ما له دخل اذا اني عراقي او قطري لا او مصري. عمي، انا اسال عن ولادتك. انا عراقي. ابن عراقي، ابن عراقي. غصبا على اللي يرضى واللي ما يرضى. شنو انا اقعد يجي واحد يتكلم علي بطريقة انه يقول لي انا والله انت قطري. لا تنتقد فلان، انت قطري، مو من اي لا. حقك. لا اسلام، اقول لك على نقطة مهمه، شوف. اكثر شيء ضوجك هذا السؤال علي؟ اكيد. الانتقاد. اكيد، انا ابن العمارة اسلام، اني اصلي عماره، يعني لو هسه اروح مو اعيش بقطر، لو اعيش هسه باسرائيل هم ابقى عمارة وابقى عراقي ودمي عراقي ابا عن جد عن جد عن جد عن جد من اسلاف اسلافنا. ليش هاي مثلت النقطة. المنتخب القطري؟ ما حصلت الفرصة هنا؟